اهلا وسهلا من جديد ومرحبا بكم فيديو جديد. كنتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو هذا وانتم تكونوا كاملين مزيانين. نلقاكم هذا الفيديو هذا وانتم تكونوا في تمام الصحه والعافيه. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا فيه واحد العصير اللي كيجي منعش بزاف وكيجي لذيذ ونقدروا نقدموه مع جميع الاطباق ديالنا، واقتصادي وفي نفس الوقت كيعطينا واحد الكميه اللي كثيره. وما نطولش عليكم، نخليكم على المقادير ومع الطريقه. وندوزو المكونات ونبداو بالمكون الرئيسي اللي هو الحامض. فغادي نحتاجو كاس ديال عصير ديال الحامض، كاس ديال الحليب، 10 ديال الكؤوس ديال الماء، نعبروا 10 ديال الكؤوس من هذا ديال الماء. غادي نحتاجو 2 فرماجات مثلثين، قشور حامضه. بالنسبه للحامض فراني حكيت خديت غير داك الصفر، ما وصلتش للبيض حيت داك البيض كتكون فيه واحد المروره خايبه. وعندنا كيس ديال سكر فانيلا والسكر اللي كيبقى على حسب الذوق. وندوزو بسم الله على بركه الله في الحامض. بسم الله. الحليب، فرماج، قشور ديال الحامضه، سكر فانيلا. عندنا هنايا كيس من فئه 7 غرام، وسكر سنيده دائما اللي كيبقى على حسب الاختيار، كاين اللي كيبغي الحلاوه وكاين اللي لا. انا عندي هنا 7 ديال المعالق كبارين. وغادي نزيدو عليهم دوك 10 ديال الكؤوس ديال الماء درت هنايا الاول. صافي ونديرو هاد المكونات هادو يطحنوا، ومن بعد نزيدو عليهم دوك الكيسان اللي بقاو ليا ديال الماء. وها هو العصير ديالنا واجد، كيجي خفيف وكيجي منعش بزاف، كيجي فيه واحد المذاق اللي رائع، وفيه كميه اللي كيعطي واحد الكميه اللي كثيره. فهاد الكميه عطيتكم صراحه خرجت ليا 2 لتر منه، وكنقدموا لكم الصحه والراحه، وكنتمنى انكم تجربوه. وإلا جربتوه ردوا عليا في كومونتير. وإلا عجبكم الفيديو خليو لي جيم وكومنتير زوين. ولا كنتو اول مره كتزوروني في القناه فتنقول لكم مرحبا بكم، وما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. ونتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله. خليتكم على خير وبسلام عليكم.